لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فمن كمال الشريعة أنها جعلت الواجبات حسب الاستطاعة، وإذا عجز الإنسان عن واجب من الواجبات فإنه حينئذ يسقط عنه عين ذلك الواجب، وقد يقوم محله بدل. ومن أمثلة هذا التيمم، فإن العاجز عن استعمال الماء إما لفقده أو لمرضه فإنه يتيمم. صفة التيمم أن يضرب بيديه على الصعيد الطيب ضربة واحدة. ما هو الصعيد الطيب؟ الفقهاء يقولون التراب الطاهر الذي له غبار، وبعض الفقهاء يقول كل ما صعد على الأرض، وبعضهم يقول كل ما كان من جنس الأرض. إذا ثلاثة أقوال. عند الحنابلة والشافعية التراب الذي له غبار، وبالتالي لا يجوز التيمم على الرمل. القول الثاني أنه كل ما صعد على الأرض من جنسها، وهذا مذهب مالك، ومن ثم يجوز التيمم على الحصى والحجارة والرمل. والقول الثالث بأنه كلما صعد على الأرض جاز أن يتيمم به، وهذا مذهب أبي حنيفة وله قوة. كم يضرب من ضربة؟ ورد في الأحاديث ضربة واحدة، وورد في بعضها ضربتان. ماذا يفعل؟ يمسح بهما وجهه وكفيه. يستحب أن يبدأ بالوجه. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمار: إنما كان يكفيك هكذا، وضرب بيديه الأرض فمسح بهما وجهه وكفيه. طيب، لو كان أكثر من ضربة نقول قد ورد هذا، وبالتالي لا يشدد عليه، وإن كان بعض أهل العلم قد تكلم في إسناده. قال: أو مسح أكثر من مسحة، فحينئذ يجوز. ما هي الشروط المبيحة للتيمم؟ قال: 4. الأول العجز عن استعمال الماء، إما لعدمه أو خوف الضرر باستعماله، لقوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. خوف الضرر باستعماله قد يكون لمرض، كمن فيه حساسية تزيد بالماء، أو فيه تشقق في بدنه، أو جروح غالبة، أو قروح سيالة تضرر بإمرار الماء عليه، أو كان هناك برد شديد يخشى الإنسان على نفسه من الاغتسال أن يهلك، أو كان الماء الذي معه قليل يخشى أن يعطش هو أو من معه، أو لم يجد الماء إلا بثمن كثير، فحينئذ ينتقل إلى التيمم. لو كان معه ماء قليل يكفي لغسل بعض الأعضاء دون جميعها، ماذا يفعل؟ قال طائفة: يغسل هذه الأعضاء التي يتمكن من غسلها ويتيمم للباقي، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. بعض الفقهاء يقول لا يستحب له ذلك. ومنشأ الخلاف: هل الوضوء وحدة واحدة إذا عجز عن جميعها فمن ثم لا يفعل جزءا منها كما في الصوم، أو هو وحدات وواجبات، وبالتالي إذا عجز عن بعضها لم يسقط ما يقدر عليه كما في الصلاة؟ هنا قولان للفقهاء. أو وجد ماء لا يكفيه لطهارته استعمله وتيمم للباقي. الشرط الثاني دخول الوقت، فقبل دخول الوقت لا يتيمم، فلا يتيمم لفريضة قبل وقتها، وذلك لأن عادم الماء يؤمر
بالبحث عن الماء في كل وقت صلاة، فإذا أمر بالبحث عن الماء في وقت الصلاة الثاني انتقض وضوءه. والقول الآخر بأن التيمم لا يشترط، انتقض تيممه. القول الثاني أن التيمم لا يشترط له الوقت، وهذا القول أظهر لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب طهور المسلم ولو 10 سنين إذا لم يجد الماء، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. الشرط الثالث النية، فينوي استباحة الصلاة أو ينوي. هل يجزئ أن ينوي رفع الحدث؟ الفقهاء يقولون لا يجزئ. لماذا؟ لأن التيمم عندهم ليس برافع وإنما هو مبيح. قالوا إذا تيمم لنافلة فإنه لا يصلي بها إلا النوافل، لا يصلي بها الفرائض، لحديث إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصواب أن التيمم رافع مؤقت للحدث، وبالتالي فإنه لو تيمم لنافلة جاز له أن يفعل بها فريضة. الشرط الرابع التراب، فلا يتيمم إلا بتراب طاهر له غبار، كما هو مذهب أحمد. بماذا يبطل التيمم؟ يبطل التيمم بنواقض الوضوء السابقة. عند الفقهاء أيضا ينقض بخروج الوقت، وذلك لأنه مأمور بالبحث عن الماء في كل وقت صلاة جديد. وهناك قول آخر يقول بعدم البطلان بخروج الوقت. ومنشأ الخلاف هل التيمم بدل أو هو مطهر. من نواقض أو من مبطلات التيمم القدرة على استعمال الماء، إذا قدر على استعمال الماء فحينئذ يبطل تيممه وإن كان في الصلاة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب طهور المسلم ولو 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. ذكر المؤلف أحكام الحيض. والحيض دم جبلة يخرج من بنات آدم في وقت محدود يختلف باختلاف النساء. ورحمك الله، هذا الحيض يخالف بقية الدماء، دم الحيض يخالف بقية الدماء بثخانته الثخين وبسوداده بلونه وبرائحته، فهو منتن. ودم الحيض يأتي جميع النساء، وإذا جاء للمرأة فإنها تمتنع من الصلاة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حاضت لم تصلي ولم تصم. وأيضا يمنعها من الطواف ويمنعها من وجوب الصلاة، لأن عائشة قالت: كنا نحيض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. هكذا يمنع الحيض من فعل الصيام، لحديث: أليست أحدكم تمكث شطر الدهر لا تصوم ولا تصلي؟ وحديث عائشة تقدم معنا. هكذا أيضا قالوا: إن الطواف لا يحق للحائض أن تفعله، فالحائض تمنع من الطواف بالبيت، لحديث: افعلي ما يفعله الحاج غير أن لا تطوفيه بالبيت. هكذا أيضا الحيض يمنع من قراءة القرآن، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وضع رأسه على عائشة، كان يضع رأسه في حجر عائشة ويقرأ القرآن وهي حائض، فدل هذا على أن من المتقرر عندهم انتفاء قراءة القرآن والحيض. وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم
قال هكذا لمن لم يكن جنبا، فأما الجنب فلا ولا آية. بعض الفقهاء قال يجوز للحائض أن تقرأ القرآن خصوصا إذا خشيت نسيانه. وفي عصرنا الحاضر يمكن للمرأة استحضار آيات القرآن وسماعها من خلال هذه الأشرطة التي وضعت بين يدي الناس. قال ومس المصحف، يعني أن الحائض لا تمس المصحف، ومثله الجنوب والمحدث، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يمس المصحف إلا طاهر، وفي لفظ لا يمس القرآن إلا طاهر. هكذا أيضا تمنع المرأة من اللبث في المسجد، فلا يجوز لها اللبث في المسجد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا أحل المسجد لحائض أو جنب، وهو حديث جيد الإسناد. هكذا أيضا الحيض يمنع من الوطء في الفرج، لقوله تعالى فاعتزلوا النساء في المحيض. وهكذا أيضا يمنع من سنة الطلاق، لأن الطلاق السني أن يطلق في طهر لم يجامعها فيه، فإذا طلق في الحيض فهذا طلاق بدعي. كذلك وجود الحيض عند المرأة يجعلها تعتد بالحيض، لقوله والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. الحيض يوجب على المرأة الغسل، لكن لا تغتسل إلا بعد توقف الدم، ويثبت به البلوغ، ويمكن أن يعتد بالحيضة. إذا انقطع الدم فإنه يباح للمرأة أن تصوم. ومن موانع من الأمور التي يمنع الطلاق منها التي يمنع الحيض منها الطلاق، فإذا انقطع الدم أبيح الطلاق ولو لم تغتسل. مثال ذلك توقف الدم وظهرت القصة البيضاء قبل الفجر بلحظة، فنوت الصوم واغتسلت بعد نصف ساعة، يجزئ أو لا يجزئ؟ نقول يجزئ، لأنه يشترط هنا انقطاع الدم لا الاغتسال، وقد حصل انقطاع الدم. هكذا أيضا الطلاق، يجوز للزوج أن يطلق زوجته بعد انقطاع الدم ولو قبل الاغتسال. أما بقية الأمور السابقة فإنه لا تباح حتى يغتسل، فلا يصلي ولا يصوم، لا يصلي ولا يطوف ولا يقرأ القرآن ولا يمس المصحف ولا يلبث في المسجد ولا يطأ في الفرج حتى تغتسل. الحائض هل يجوز الاستمتاع بها؟ ما كان أسفل من الركبة وأعلى من السرة جاز بالاتفاق. طيب ما بينهما لا يجوز له الوطء، حرام. قال فقهاء الحنابلة يجوز له أن يستمتع بما دون الفرج، لقول النبي صلى الله عليه وسلم اصنعوا كل شيء غير النكاح. وقد كان صلى الله عليه وسلم يأمر عائشة فتتزر فيباشرها وهي حائض. والقول الثاني بأنه لا يحل من المرأة الحائض إلا ما كان أسفل من الركبتين وما كان أعلى من السرة، وهذا مذهب الجمهور، ولعل القول الأول أقوى. قال المؤلف أقل الحيض يوم وليلة، لو جاء المرأة حيض لمدة ساعة فإنه لا يعتبر دم لمدة ساعة فلا يعتبر حيضا. وأكثر مدته قالوا 15 يوما، لحديث تجلس إحداكن شطر الدهر، شطر الدهر نصفه يعني نصف الشهر، لا تصوم ولا تصلي. وهذا قول جمهور أهل العلم. هناك من يقول بأن هذا التوقيت ليس عليه دليل. أقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما، يعني وقت طهرة بين الحيضتين التي قبلها والتي بعدها أقل ما يكون 13. لو لم تطهر إلا أقل من هذه المدة فحينئذ تصبح من الملفقات، تلفق بعض هذا مع بعض هذا. لا حد لأكثره، يعني لا يوجد حد
يبين لنا أكثر مدة الطهر بين الحيضتين. أقل سن تحيض له المرأة 9 سنين، فقد أخبر الشافعي بأنه وجد امرأة كذلك، وورد عن عائشة رضي الله عنها قال وأكثره 60، يعني أكثر سن الحيض 60 سنة، فإذا تجاوزت 60 لم يعد هناك حيض. بعض الفقهاء يقول 50. طيب، لو قدر أن المرأة أصيبت باستحاضة وأصبح الدم يخرج منها، فحينئذ ماذا نفعل لها؟ نقول المستحاضة إن كان لها عادة سابقة جلست أيام عادتها السابقة، وبقية الأيام فإنها تصلي وتصوم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم دعي الصلاة أيام أقرائك، أي أيام حيضك. إذا لم يكن عندها عادة سابقة أو نسيتها، فحينئذ نقول ترجع إلى التمييز، تفرق بين دم الحيض ودم الاستحاضة. دم الحيض أسود منتن ثخين، بينما هذا دم الحيض، بينما دم الاستحاضة أحمر رقيق ليس له رائحة. قال والمبتدأة، يعني اللي أول مرة يصيبها الحيض، أول مرة يصيبها الحيض. والمبتدأة إذا رأت الدم لوقت تحيض في مثله، يعني فوق 9 سنين، فإنها تجلس لا تصوم ولا تصلي. فإن انقطع لمدة أقل من يوم وليلة تبين أنه ليس بحيض، وبالتالي لم تصل إلى سن الحيض. إن جاوز يوما وليلة ولم يتجاوز أكثر الحيض فإنه يكون حيضا. ثم بعد ذلك لا يكون الحيض حيضا معتادا إلا إذا تكرر 3 أيام، هذا هو المذهب. وبالتالي يقولون أول 3 حيض تترك المرأة الصوم والصلاة في أول يوم، بقية أيام العادة تصلي وتصوم احتياطا، يعني يحتمل أنه ليس بحيض. والقول الثاني بأن كل يوم يجري فيه الدم فإنه دم حيض، ما سمي الحيض حيضا إلا من سيلانه، فإنه يقال الحوض الذي يجمع المياه السائلة. قال إذا تكرر 3 أشهر أصبح عادة بالنسبة لهذه المرأة، وإن عبر فالزائد استحاضة، يعني إن تجاوز المدة السابقة. على المرأة أن تغتسل عند آخر الحيض. لو كانت مستحاضة ماذا تفعل؟ إذا انتهت مدة الحيض تغتسل، ثم وتغسل فرجها وتضع فيه عصابة، ثم بعد ذلك تتوضأ لوقت كل صلاة لأن حدثها دائم وتصلي. ومثل هذه المرأة من به سلس البول، من به سلس البول إذا استمر بها الدم في الشهر الثالث، فإن كانت في الشهر الآخر، وهذه المرأة التي أصابتها الاستحاضة، قلنا إذا أصابت الاستحاضة امرأة إن كان لها عادة سابقة عملت بها، إن لم يكن لها عادة سابقة تعمل بالتمييز. إذا لم يمكن التمييز نظرت إلى أحوال غالب النساء فتتحيض بحسب فعل النساء 6 أيام أو 5. المرأة الحامل هل تحيض؟ الفقهاء يقولون لا تحيض. طيب قد ينزل معها الدم في وقت محدد، نقول هذا الدم ليس دم حيض، وإنما هو دم مرض، دم استحاضة، دم جرح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في سبايا أوطاس لا توطأ حامل حتى تضع، ولا حائل حتى تستبرأ بحيضة. فدل هذا على أن الحامل
ليس عندها حيض. إذا رأت المرأة الدم قبل الولادة باليوم أو بيومين أو ثلاثة أو مدة قريبة، فحينئذ يكون دم نفاس، لأن هذا الدم سببه هو الولادة فكان نفاسا. ذكر المؤلف بعد ذلك أحكام النفاس، وقال: النفاس هو الدم الخارج بسبب الولادة. فهذا لأن المرأة في وقت الحمل ينحبس الدم عندها لتغذية الجنين وبعضه يبقى، فإذا ولدت فإنها تنزل بقية الدم، فيكون هذا هو النفاس. النفاس أكثره على الصحيح 40 يوما. إذا تجاوز 40 يوما فإنه تغتسل بعد 40 وتصلي وتتوضأ لوقت كل صلاة، لقول أم سلمة: كانت النفساء على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم تقعد بعد نفاسها 40 يوما أو 40 ليلة. رواه أبو داود بإسناد جيد. هل يمكن أن يكون النفاس أقل من 40 يوما؟ نقول نعم. يأتي ويكون مثلا يأتي الدم عندها 15 يوما فينقطع الدم، فنقول انقطع النفاس، وبالتالي تصوم وتصلي ويجوز لزوجها قربانها، إلا أن الفقهاء يكرهون ذلك خشية من عود الدم. حكم قال: باب النفاس وهو الدم الخارج بسبب الولادة، سواء بعدها وهو الغالب أو قبلها بالزمن اليسير. وحكمه حكم الحيض من جهة ما يمنع منه، ومن جهة ما يبيحه، وأكثره 40 يوما ولا حد لأقله. متى رأت الطهر قبل 40 فإنها تغتسل وتكون طاهرة، فإن عاد الدم مرة أخرى في 40 فإنه يكون نفاسا. بعد ذلك ذكر المؤلف كتاب الصلاة، والصلاة ركن من أركان الإسلام، وقد أمر الله عز وجل بها فقال: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ويجب على الإنسان أن يؤدي الصلاة في أوقاتها. قال تعالى: وأقيموا الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات كتبهن الله على العباد في اليوم والليلة، من حافظ عليهن كان له عند الله عهد أن يدخله الجنة، ومن لم يحافظ عليهن لم يكن له عند الله عهد، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. لعلنا إن شاء الله نترك باب كتاب الصلاة ليوم آخر. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لخير الدنيا والآخرة، وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين، كما نسأله سبحانه أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي